مرحبا يا جماعة، هاي حلقة نكت سخيفة من نحو TV. طبعا قبل ما يبلش الفيديو في عندنا تحدي إلكم. التحدي بكل بساطة انك تمسك كاميرا تليفونك وتحكي اي نكتة سخيفة لابوك، اخوك، صاحبك، ما بتفرق. ولقلكم هاي فيديو بالخطوات بقول لك بالضبط ايش لازم تسوي. مصطفى مصطفى اسمع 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 هالنكتة، اسمع هالنكتة كثير حلوة. بحكي لك في ليش عم بصور؟ خلص شو بدك انت، ليش عم بصور؟ هلا اسمع النكتة بعدين بتعرف ليش بصور. بحكي لك في مضيف طيران سالت واحد بدك chicken or beef؟ حكى لها بدي Monday. اجى اللي جنبه بيحكي له لك يا هبل بتسالك بدك دجاج ولا لحمه؟ حكى له بدي Monday، مش Monday معناها الاثنين بالانجليزي؟ اسمع روح من هون لاجي اشفطك كف هسه انت وال Monday تبعك. زي ما شفتوا الخطوات كتير سهلة وبسيطة وما بدها إشي، والفايز معنا بأسخف نكتة وأحلى reaction شو بربح معنا يا مصطفى؟ احكي لهم. بربح معنا نحو TV package مقدمة من Royal Designs، وغير هيك رح نسوي top 5 فيديو لأحلى لقطات شفناها منكم. بس غير هيك استمتعوا. يلا peace شليم. مرحبا، كيف حالكم؟ بحكي لكم نكتة. بحكي لكم نكتة. ما بدنا نسمعها. ليه؟ هيك سلام. طيب، مرة واحد شد حيله انقطع. به. طيب احكي لكم نكتة كمان مرة. لا. مرة واحد شد حيله انقطع. بدي ارسي دافع دافع، قلت له روح منا. في مرة واحد راح على سوبر ماركت حكى له عندك سكر؟ حكى له اه، حكى له احنا كمان. طب هسه قول لي، هسه بدي اسالك سؤال وانت تجاوبني عليه. من 1 ل 10 قد ايه بتحس انت حلوة؟ انا صراحة بعطيها 9.5. 9.5. تمام. تمام. هسه انا بتقديري لك بعطيها 9، فانا بشكرك عليها يا حبيبي وكل على راسي والله، على راسي، شكرا. مرة واحد مدرس رياضة خلف 2 استنتج الثالث. مدرس رياضيات خلف 2 استنتج الثالث. استنتج، فكرت حكيت استأجر. مرة واحد ماشي هيك زينا كمان ماشي، شاف واحد ماشي فقال له يلا نروح نمشي مع بعض، قال له ماشي. طيب انا احكي لك شغله، مرة واحد تمام انجز والثاني عليك. بدي احكي لكم نكتة على السريع، بقدر ولا ما بقدر؟ طيب، مرة واحد نط من طابق الخامس، تمام، مات فحرم يعيدها. اياها؟ لا والله الصراحة ما عندناش. طيب هي في واحد محشش وقفت الشرطة حكت له اركب، حكى لهم لا شكرا البيت قريب. حلوة حلوة؟ حلوة، جد. على راسي والله، شكرا. الله يجبر بخاطركم، شكرا. على راسي والله، سلام. ليش ال80 نشيطة؟ رقم 80 نشيط. سنة بتعمل 80. ايه؟ سنة بتعمل 80. لا لا لا، عشان بتعمل تمارين الصباح. كيفك؟ فاضي بس دقيقتين؟ لشو؟ بدي احكي لك نكتة بتجنن، هسه حكوا لي اياها الشباب وقعت على بطني من الضحك. ماشي احكي. مرة واحد واقف على الإشارة، ليش؟ ليه؟ عشان حمراء. حياة الله كانت حمراء. طيب اقول لك واحدة ثانية. مرة واحد اسمه ياسر وصاحبه اسمه أحمد. حلوة حلوة. بتجنن صح؟ كثير. okay، مرة واحد محشش اشترك بمسابقة اسرع رسمة، رسم نقطة، حكى لهم هذا فيل جاي من بعيد. مو حلوة؟ انت اللي محشش اللي شفت النقطة؟ اه. انت جاي من بعيد النقطة؟ لا لا، بس هي هيك النكتة. بتدرس؟ نكتنجي. نكتنجي. طب يلا عندك محاضرة. هي محاضرتي على 12:30، فمعي 7 دقائق. دقيقتين بدك تركض هلا زي الفيل. طيب اللي جاي من بعيد صح؟ يعني عجبتك يعني. يعطيك العافية. طيب اسمع، تعرفت على واحد هلا حكى لي نكتة كثير حلوة، احكي لك اياها. احكي لنا اياها. مرة واحد حب طحنوه. فاهمة. شاطر. في مرة واحد حب طحنوه. ماشي طيب، شكرا لك حبيبي. لا تعال يعني بالله عليك يعني. في مرة واحد أحول مات أبوه دفن أمه. مطلوب. خلصت؟ هيك خلاص عن جد يعني. طب أحكيك واحدة ثانية. مرة واحد أحول راح يجيب أبوه من المطار. انت شغال على الحوار. خليني أحكي لك إياها مش مشكلة. مرة واحد أحول راح يجيب أبوه من المطار، حمل أبوه وبس الشنطة. ممتاز. مرة واحد بحب يركض، بركض ما بحبه. مش عارف. شو رايكم فيها؟ بدك الصراحة شو رايك انت، شو رايك فيها؟ مرة واحد لف دوار انطعج. منيح، مبروك. حبيبي الله يبارك فيك، ما شو دخلني هو. طب وانا شو دخلني جيت نكدت علي باين. مرة واحد أشر لتاكسي حبة بطاطا، نفس المبدأ، أزنخ من هيك ولا يعني ما بتلاقي، صح؟ في منه الحكي. مرة واحد رجع في كلامه، مرة واحد رجع في كلامه صدم اللي وراه. شكلها عجبتك كثير. ايه راصم اللي جنبك هو. في مرة صراصير عم بيلعبوا كرة ومعهم صرصورة، ليش؟ ليه؟ لاعب أجنبي. لا بمزح معك، كاميرا خفية هناك. طلع هناك. بالأخير بس عكس عندكم معنا نعرض ولا لا عندكم معنا؟ لا لا. Thank you so much. بس صوتنا طالع. Yeah اكيد. Oh my God. حلوة الصراحة، حلوة. يلا thank you, thank you guys. نعم، غز غز. ايه؟ غز هذا. مين هو؟ اللي حكى لي اياها؟ طيب بمزح معك، عم نصور، هي في كاميرا خفية هون. أنا هي هيك بس. كذا في كاميرا خفية هناك. كاميرا. مع كاميرا خفية بالاخير. عجبك مش كنت استعمل لقطة؟ على راسي حبيب قلبي، تسلم، شكرا. ثاني عليك. الان بصور. بدي اصور ردة الفعل. لحظات جميلة عليك انت. هذا حطه على اليوتيوب هذا. ايوه بالضبط، عندك مشكلة؟ لا لا ولا. حبيب قلبي. اضحك خاوة، اضحك خلص يعني. بمزح معكم يا شباب، في كاميرا خفية هون، طلعوا. بمزح معك، كاميرا خفية. يا حبيبي. Okay طيب شكرا حبيبي، على راسي، بمزح معك، في كاميرا خفية. انا قاعد بطلع عليها. طيب بس اللي كنتوا تاكلوا. ايوه بالضبط. طيب بمزح معك بس في كاميرا خفية هناك. هاي هناك عند الشباب عم نعمل بس نكت بايخة ونشوف شو رد فعل الناس. عندك اي مشكلة؟ طيب في كاميرا خفية هناك، في كاميرا خفية هناك، حلو حلو reaction. طيب بمزح معك، في كاميرا خفية هون، طلع. وهيك يا جماعة خلص الفيديو، إن شاء الله يكون انسم بدنكم فيه. يا جماعة كثير متحمسين نشوف فيديوهاتكم، معكم لواحد خمسة تبعتوا لنا إياه. اسمعوا بالله عليكم، تزانخوا تزانخوا، كونوا زنخين، كونوا زنخين.